يقع لبنان على الساحل الشرقي للبحر الأبيض المتوسط الذي يحده من الغرب وتحده سوريا من الشمال والشرق وفلسطين من الجنوب. يبلغ طول الشريط الساحلي اللبناني 225 كيلومتر. أما حدود لبنان البرية فمجموعة 454 كيلومتر مربع. هيك بتقول الموسوعات، وهيك تعلمنا وعم نعلم أولادنا. انتبهتوا منيح لكلمة يقع؟ ما بعرف شو الله وقعه هالوقعة، بس بعرف تماما انه لا بقى معروف وين بتبلش حدودنا ووين بتنتهي. طارت شقفة من الشمال والشرق، وطارت شقفة من الجنوب، وهيانا طاحشين على البحر. على شوي رح نشوف الأبارصة بغرف النوم بالزلط. حاسس كأنه البلد ورمان، كأنه قابع درسه، شايف كأنه البلد عم يغرق، وروحوا تعلموا السباحة ولو من دون ميو. هذا رأيي، فكر فيها.